السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ بس سؤال، انا من الناصريه وهاي اول مرة اجي الفلوجه، سالم راسك. اكو فندق قريب هنا ابات بيه وباكر ارجع؟ مو عيب ابن عمي، شلون فندق؟ بيوتنا كلها فنادق لك. حبيبي، ربي يسلمك. لا والله، بس اذا اكو فندق قريب ابات. ماكو اخويا فندق، بيوتنا موجودة. حبيبي، رحم الله والديك. جد كمل شغلك من 3 ايام 4 ايام ببيوتنا حاضرين، هذا عيب علينا احنا، هذا مو حبيبي. شيء. فدوى امرك. السلام عليكم. بيش هالكيلو؟ الله يسلمك. عندي سؤال. انا من محافظة الناصريه الله يسلمك. بس اكو فندق قريب هنا؟ وين اكو فندق قريب ابات بيه وباكر ارجع الصبح؟ علش فندق؟ بيت موجود لا لا حبيبي، مو عندك، بس يعني وين اكو فندق قريب؟ لا لا، عادي، بيت موجود، بيتنا، وتعال بات يمنا ما عندك. لا يعني بس سؤال، هو اكو فنادق هنا قريبه لو؟ ما عليك شغله هسه بالفندق، ما اكو فندق. إيه، ما اريد ازحم احد. لا لا، عادي. ها؟ ماكو زحمة. اقول لك بيوتنا بيوتنا، بيت بيتك خالص. حبيبي، من عند فيصل. ولا شايف المدرسة. بالمدرسة؟ ولا شايفني. والله. السلام عليكم، شلونك خاله؟ بيش الجبن؟ جبن ب1000 نبيعه ب2000. والما عنده فلوس؟ الله يسلمك. خاله، بس سؤال عندي، انا جاي من الناصريه، الله يسلمك، ودا ادور على فندق، وين اكو فندق قريب هنا؟ والله يا ام ماكو فنادق. ماكو فنادق هنا؟ فنادق بيوتنا احنا فنادق، يجينا قريب وما ينقلش كل شيء نضيفه يمنا يبقى. السلام عليكم. السلام. شلونك عمو؟ شلونك؟ السلام عليكم، شلونك عيني؟ انا من الناصريه. اهلا وسهلا. وبس عندي سؤال واحد اذا ممكن. جواب. بس وين اكو اقرب فندق يعني ابات بيه وباكر الصبح والله ارجع؟ الفلوجه ما بيها فنادق، بيوتنا مفتوحة لكم. ربي كل يسلمك. الهلا بيك. لا والله بس بالذات لي هنا. ربي يحفظك. لا، ما نخليك تروح انت. لا لا، اليوم يمي يمي، انا يمي. ربي يحفظك. والله انتم وجماعتك، اي واحد وياكم هلا بيكم، كل الهلا بيكم. لا والله، بس انا شوي الوقت تتاخر. على راسي، على راسي، على راسي عمي. احنا ما عندنا فنادق، احنا فنادق هنا ما عندنا. انت معزز مكرم يمي، ايش قد ما تضل هنا بالفلوجه اهلا وسهلا بيك. ربي شوف يحفظك. ما تيجي تروح ليلك بالسلامه، الله وياك. انا من الناصريه وبس دا ادور فندق قريب هنا، وين اكو فندق قريب؟ لا لا، بيوت مفتوحة لك. حبيبي، رحم الله والديك. لا بس هو بشكل عام فندق يعني قريب شيء. ما فنادق هنا الفلوجه، ما بي الانبار، ما بي فنادق، بس بيوتنا مفتوحة لكل واحد يعني. لا يعني ما يتزحم احد حبيبي، ممنوع. حبيبي، ليش؟ انا كليتنا اخوي.